شيء عجيب. وليه قالت لي انها اتجوزت سلامه؟ حتى تبعد بينك وبينها، وحتى ما تخسر اهلك وناسك من شان خاطرها. قالت اني كذبت على حسان لاجل خاطر حسان. وحابسها فين علوان؟ في القصر. زهران لفين البندقة؟ انا فين يا حسان؟ على قصر علوان بيه. قلبي محروق وبدي اعرف ايش الخبر. ما كان يصح حدا يروح لحسان. ايش القصد يا عمار؟ دلوقتي حتصير وقيعه بين حسان وبين علوان بسبب نعسه، ومين يدري ربما نعسه تلاقي قضاء ونعيش بحسرتها طول العمر. أنا جاي أقول لك إني عتجوزك. أنا ما بدي أتجوزك يا علوان بيه. عتقولي ما عايزاش تتجوزيني؟ حتى انجبرتني على الجواز وما حطول مني شيء. ناس تزل علوان بيه؟ والله قلبي قايد نار عليكي. يا ريت بيدي شيء اعمله لاجلك يا نعسه. تريد تساعدني؟ بعناي الجوز بلحم رقبتي. تقدر تروح على مزادي تلاقي حسان وتحكي بحكايتي. على العين والراس يا نعسه، عدل الليله لاجل خاطرك. جزاك الله كل خير. بقى هتقول لك تدل على مزاتها واحكي لحسان ما جرى لها. اصحى لها مليح واقعد على بابها وما تخليش مخلوق يقرب منيه. امرك يا بيه. ظهري يا زهران. هقولك بس سيب رقبتي.
يا واد يا مبروك مبروك. تسعيش لقمة العيش اللي بتاكلها. والله وحفرت قبرك بيدك يا حسان. جزاكم الله كل خير يا رجالة. جزاك يا حسان في كل وقت. تعيش يا سعدون. سلام عليكم. مع السلامة. سلام عليكم. مع السلامة. الله يسلم. حسان. ها؟ لوين رايحين؟ رايحين للخير يا ناس. زهران. تضيفنا عندك؟ أضيفك كيف يا حسان؟ ها؟ دي دارك. عشت يا زهران. خد نحسة معاك وأنا حضر لي عالدار وعاود بعديكم. حسان اتجوز نعسي ونعسي اتجوزت حسان. طيب طيب الصباح رباح. صح الكلام ده يا صديق؟ والله العظيم يا بيه، ثلاثة بالله العظيم، والله العظيم ثلاثة، وحياة النعمة الشريفة يا بيه.
كل اللي قلته لك حصل يا واد. احياء دي النعمة الشريفة يا بيه، ولا موعد صحة حصل. والله وجه يومك يا حسان. منصور. ايوه يا سعادة البيه. لا فين البندقة؟ حسان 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 هتجوزها يا ماي، هتجوزها وما في مخلوق هيقف قصادي عاد. حسان بريئة منك لو اتجوزتها اليوم القيامة. هتجوزها واليوم ما قدرتش تدخل داري الا وانا في القبر. الله لا يجعل لك نصيب فيه. أماي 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 الشربات يا أماي. تعال يا أخوي. مبارك يا عروسي. يبارك لي فيك يا سيد الرجال. مالك يا نعسي؟ مش قادر أصدق يا حسان. طمني يا نعسي، أنا عهدت الله أن أصونك وأرعاك وأشيلك جوا عيني. بنتكم حداكم من لحظة دي، لا هي مرتي ولا في ذمتي. ليه تعمل كده؟ فاطمة ذنبها فاطمة خي حسان، وحسان بعد ما كان نعمل حسب والنسب صباح اليوم عار. خير يا عوض؟ قلت لك يا خال قبل كده ان حسان مش هيسلى الغزية. الحقني يا اخوي. كفاياكي، الله في سماه ما حتتم الجوازة دي حتى لو طارت فيها رقاب. انا فرحان فرحان والدنيا مش سيعانك. ربنا يسعدك ويجعل فرحك اكتر واكتر يا حسان، انت تستاهل كل خير. والله ما نصدق، تهيالي اني في حلم. لك حق، مين كان يتصور انك تتجوز نعسة؟ حلم وتحقق. يا خوف اصحى منه الاقي وهم. لا حلم ولا احزنون، خلاص حتتجوز نعسة. لما بنضحك كتير بنزعل ونقول اللهم اجعله خير. ليه يا زهران بنخاف من الفرحة؟ أنا خايف يا زهران، زي ما يكون معايا كنز كبير وخايف عليه. اطمن يا حسان، نحسة ليك وأنت ليها، كل شيء هيقول كده. زهران طير حمامة على أهل نعسة، قول لهم نعسة بخير وإنها عندي في الحفظ والصون، وقول لهم حسان هيتجوزها. يعني هخطب لك يا حسان. والله الفرحة بقت فرحتين، حسان حيتجوز وانا اللي هخطب له. قوام يا زهران، العريس مستعجل. قوام. كيف يا ولدي حسان يتجوز نعسها بلا رضاي؟ نعسها راضية. لكن انا بيها ما رضيت ولا سمحت. فات الاوان يا ابو معروف. زواج حسان من بنت الغجر ما يجلب عليه الا النحس والفجر. وليه ما تقولي يقلب عليه السعد والخير؟ هاي نعسة سبب رزقنا وبلاها، كيف نعيش؟ ولا تحملي هم يا خالد، حسان هيكفل بيكم. كيف يا زهران؟ تزرع وتقلع في ارضه ورزقه رزقك على الله. يا زهران يا ولدي، نعسها من الغجر وعلى جبينها مقدر ومكتوب لابد يناديها. حرام عليك يا اخوي، ليه كده؟ ليه بتخرب علينا كلنا؟ قد كده كلنا رخاص عليك، ونعسة لوحدها هي اللي غالية؟ غجري وسحري. ضاعت فاطمة يا حسان، اتخرب بيتها، هجرها عوض. اكده يا عوض، خدمتك وحبيتك وكنت جارية تحت رجليك، ليه بتسيبني؟ حسان هيتجوز نعسة وانا ايه بيدي؟ ليه كده يا عالم يا ظلمة؟ ليه كلكم على فاطمة الغلبان المكسورة؟ منك لله يا حسان. القشة بتعوم مع الطيار، الدوامة بتاخدها، بيتهيأ لها انها ماشية عكس الطيار. كلامك ماله النهاردة يا حكيم؟ كيف الفلوس البراني ما بترن؟ الغجر يصبح فلاح كيف؟ الشمس تبقى قمرة كيف؟ احنا حنزعل على ايش يا حكيم؟ الفلاحة احسن من الجري في البلاد. بني ادم اتخلق علشان يجري. احنا هنبطل جري، رجلينا وجعتنا. لكن تظنوا اننا ننفع في الفلاحة؟ وليش ما ننفع؟
هم الفلاحين خير عنا؟ انا ازرع لكم البلد كلها بالفهلاوه. لكن الناس هيقولوا علينا ايه؟ هنزاحمهم في رزقهم؟ هيكرهونا. ما طول عمرهم بيكرهونا وبرضه عايشين. فكر يا ابني ادم ودبر، المكتوب مكتوب. وليش نرضى بالمكتوب؟ احنا مالنا ذنب. ومين قال الذنب ذنبك؟ الذنب ذنب الجلود من قديم الازل. فضونا من هالقول وبكره تتعدل. بكره يا خوفنا من بكره. وايش المقدر بكره يا حكيم؟ القشه يسحبها الطيار والدوامه ترجعها، تاخدها لقدام وترجعها لورا، ما تعرف ان كانت واقفه ولا ماشيه ولا راجعه عكس الطيار. ايش تقول يا حكيم؟ كلامك ماله النهارده؟ ناقص ملح لا له طعم ولا معنى. المقدر مكتوب ولازم يقع. وينك اليوم يا عصرا؟ يا ريتك كنت معنا، كان بجنة بيت صغير، كيف ما كنا نحلم ونتمنى. مقدر ومكتوب. قولي ورايا نعسة. استخرت الله. استخرت الله. وزوجتك نفسي. وزوجتك نفسي. الله أكبر. حسان حسان أخوي مالك؟ حسان رد علي يا حسان. حسان رد علي يا حسان. أطر على الجبين، لابد ان تشوف العين. تروح فين من المقدر والمكتوب يا ابن ادم؟ ليش ليش تبكي يا عين؟ ما عاد يفيد البكاء يا حسان. Oh.
روح الروح يا حبة القلب. تركني لمين يا حسان؟ حسان!